السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. اثاث ثقة من كبير للصغير، ونقول لكم باللي عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. واثاث ثقة دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre royale. هذه ال royale حاجة خرجت تحفة، حاجة من نوع الرفيع خوتي. La finition ما نحكيلكمش، عند اثاث ثقة تلقاو la finition. La garde-robe تاعها فيها 2 متر 40، فيها 3 portes coulissantes، حاجة bien finie، خرجت marron من نوع الرفيع. درنا la chapot هنايا كاع bois، الزيت تاعها مخدوم بال biseau. ال design خاوتي ما نحكيلكمش، كيما خدمنا في la garde-robe خدمنا في le lit، la coiffeuse و les tables de nuit، حاجة fort. ها la coiffeuse تاعها خاوتنا ثانيك design واحد. البوكي تاعها خرج تحفة. بسم الله نبداوكم ب la garde-robe، نبداو بالباب الاولى. بسم الله، واحدة درنا لها les étagères ثلاثة، العرض تلفت خيرك. يلا كي نقولوا ثلاثة طاجيرات نحسبوه 4 طبقات، 1 2 3 4، تلفت خيرك. يلا نروحوا la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها درنا لها طاجيره plus هنا tiroir وكاع bois، هاوليكم و bien fini bien propre، نقية بزاف. Même في les séparations ثاني خدمناها بال bois، حاجة تحفة. نروحو troisième porte. Troisième porte كذا مثلي فيها 3 طاجيرات. كي نقولوا 3 طاجيرات تنحسب 4 طبقات، و toujours حنايا نديرو côté 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفسوش. وكيما عودتكم اثاث ثقة، هذه la chambre درنا لها 14 مليون و800 على 48 ولاية بالنقل والتركيب. اثاث ثقة toujours في خدمتكم، حنا رانا في الخدمة. وكيما عودتكم اثاث ثقة، ال chambre هذه تشوفوها visage، نعاودو نبدلو لها ال design تاعها تشوفها double visage. خاوتي حاجة تحفة، style importation مخدومة في local، bois rouge تاعها كاع premier choix، فيها design شباب بزاف. نعاودو نولو لل banc تاعها، البوك تاعها اللي خرجت هذيك تحفة. هاهم ليكم خواتي خواتاتي، جاي rondé le petit dossier تاعها يخرج design واحد على حساب la garde-robe ولا حساب les coiffeuses ولا حساب les tables de nuit. ال banc تاعها فيه 1.60 على 1.90. واش تشوف خاوتي خواتاتي؟ هاو ال design تاع le lit، تشوف ال design هنايا و la finition خاوتي ما نحكيلكمش، bien fini bien propre، حاجة من نوع الرفيع. نروحو la table de nuit تاعها، هاي لكم خواتي. Au lieu حنا اللي نديرو tiroir كبير في ال table de nuit درنا tiroir صغير متحوف، حاجة propre وحاجه bien finie. راهي تاع الترك، ال finage تاع les tables de nuit ولا تاع les coiffeuses ولا le lit ولا la garde-robe خدمة واحدة. نقولوا la coiffeuse تاعها، هاي لكم خوتي la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة. Toujours هنايا درنا لها deux tiroirs. وهذه la chambre هذه في les tiroirs تاعها يجو sans boutons، هاهم les boutons تاعكم خاوتي، حاجة moderne حاجة propre وانتاج قليعه. واش نقول لكم خاوتي، شوفوها مليح la finition هاي لكم. وهنا درنا design هنا بال capitonnage. La coiffeuse تاعها خاوتي خرجت fort. خاوتي خواتاتي نعاود ناكد لكم على السعر تاع هذه ال chambre اللي نشكر العمال اللي تقنوها والتصميم تاعهم، داروا لها تصميم شباب بزاف. هذه الخدمه نشتها في l'importation ودوك راهي في local. هذه راهي في مدينة القليعه، الخدمة تاعها هنا في القليعه. ونشكر بزاف العمال تاعها اللي تقنوها وداونا ال design، الله يبارك. ونعاود لكم خوتي، السعر تاعها هذه هي ب 14 و800 برك بالتوصيل والتركيب. وكما عودناكم toujours حنايا، ال parc من نقلعوا يبقى 3 ملايين برك. هذا ال parc فيه matelas détente، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ريش، تديها كاملة مكموله من عند اثاث ثقه. وهذا ال parc لو كان قوموا لك بال détail قوموا لك 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدي ب 3 ملايين برك. خوتي شوفوا هذا الخير، الله يبارك. هاي chambre royale، حاجة من نوع رفيع. وشوفوا لكم خوتي la finition هاي ليكم. وماذا بيا انا نتوما تجوا عندنا هنايا وتشوفوا هذا الخير وتعرفوا بلي حنايا درنا هذا الاسم اسم على مسمى. واش نقول لكم خوتي؟ نشكركم بزاف المتابعين تاعنا. وواش نقول لكم؟ زيد نعاود لكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. واش نقول لكم خوتي؟ تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.